يحبون ينسقون هيج تنسيقات تكون بهالشكل، يحبون يلبسون الكت جوا القميص او جوا الستر، تعرفون الموضة هسه هيجي. فاليوم جبنا لكم كتات كلش حلوة ومميزة تكون بهالشكل بجمالها هذا كلش حلو، سعرها 5000، توفرت بهاي الالوان اللي معروضة قدامكم وانشملت بالعرض، يعني تطلع سعر القطعة عليكم بيش ب2.5 بس. تعالوا شوفوا لي هذا الموديل الثاني اللي يكون بهالشكل، هم قصير يكون شي يعني فيك يلبسوا البنات جوا القمصان، شلون ما الثاني لابسته، عمود تقولوا لي شلون قصير، وين اكو وحده قصير شي تلبسه وما ادري شنو. سعره 7.5 بس، وهم شامل العرض، يتوفر بعده الوان، الوانه كلش حلوة ومميزة وتقدرون تختارون اي لون يعجبكم ويناسبكم. عبكم خاصة الكتات لا تعالوا خليني اشوفكم هذا الموديل اللي يكون بهالشكل، اللي هو صاير ترند، اللي يسوي خصر كلش حلو، اللي بس فوق القميص او جو القميص، سعره 13.25 بس، يتوفر بعده الوان وينشمل بالتخفيض، يتوفر بالابيض، ها الاسود باقي بقطعه واحدة. هاي يا محفوظة حتلحق عليه ما ادري. تعالوا شوفوا هذا اللون هم يكون بهالشكل، كات بهالجمال، طبعا هذول كلهم باللبس يبين جمالهن، سعره 9.5 فقط، تتوفر بهاي الالوان اللي معروضة قدامكم وينشمل بالعرض هم. فانتوا اختاروا شوفوا شنو يعجبكم، شنو يناسبكم، شنو محتاجيه ويا لون تحتاجوه، كلها متوفرة عندنا وشاملات بالعرض.